السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناة ام ادم. مبروك عليكم رمضان، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة وعلى جميع المسلمين باش ما تمنيتو يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الوصفة ديال الحمص، كيفاش نرقدوا الحمص بطريقة سريعة في ساعات فقط. كناخذوا الحمص ديالنا كنديروه في واحد الاناء، كنكونوا موجدين الماء طايب، كنكبوا عليه الماء طايب، كنكبوا عليه الماء طايب وكنخليوه واحد المدة ديال 3 السوايع حتى 4 السوايع، كنلقاو الحمص ديالنا موجود. اما الا بغيتو توجدوه في طريقه سريعة اسرع من هذه، فكديروه في الترموس، كتكبوا عليه الماء طايب، كتسدوا عليه مزيان وكتخليوه كيوجد تقريبا في واحد الساعة كيكون موجود. كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم هي وصفه سريعة جدا، كنتمنى انني فدتكم بها. غنخليوه دابايا لواحد المدة ديال 4 السوايع ومن بعد غادي نرجعوا نشوفوا كيفاش ولا الحمص. هو هذا بعد ما رقدناه، انا صراحة خليته غير ساعتين ولقيته واجد. انا في الاول قلت لكم 4 السوايع، فلا كان الحمص مرطاف راه في ساعة كيوجد، يعني ساعتين تقريبا، وصار عندي جهد كيتقشر بسرعة. كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم تعجبكم. الا عجبتكم الوصفة ديال اليوم او الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما تنساوش الاشتراك والتعليق وتبارطاجيو الفيديو ديالي مع الاهل والاحباب ديالكم باش تعملوا الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.